النهارده عن تقنيه جديده في انف واذن موجوده اسمها التردد الحراري او تقنيه البلازما. احنا بنستخدم الموجات بتاعه التردد الحراري دي عشان تعمل مجال من البلازما جوه المكان اللي احنا بنشتغل فيه. المكان ده ممكن يكون سقف الحلق في عمليات الشخير، ممكن يكون اللوز وده اشهر عمليه بتتعمل بيه في الاطفال الصغيرين، وممكن تكون الغضاريف بتاعه الانف في عمليه الانف، وممكن تبقى الحنجره. المهم ان احنا في جميع الاحوال نقول معلومه مهمه جدا عن التردد الحراري، ان هو سيف امن، دم قليل جدا من العمليه، العيان بيتعمل له حاجه اسمها كولينج، تبريد مش تسخين، فالجرح بيبقى كويس ومبقاش متألم بعد العمليه. وفي اللوز بالذات نقاهه بتاعه العمليه بتبقى اقل. والميزه الثالثه بقى والاخيره الرابعه الاخيره ان هي اليد بتستخدم مره واحده وتترمي بعد كده، فنسبه التعقيم بتبقى واصله ل 100%. وربنا يسلمكم جميعا ويسلم اطفالنا.